شو كنا عم نعمل اليوم عند البطرك الراعي؟ رح خبركم ليش نحن ببكركي عم نصنع منتج خاص لينهدى من ريحة لبنان لقداسة البابا الجديد بروما. حضرتك شيف، انت بتحب اكليل الجبل، المريمية، القصعين، النعنع البري. اليوم هدفنا الأساسي نطمن عليك، نطمن كل جمهورنا اللي بيحبك وبيحبنا وشاف دعمك لنا من البداية. هذا النعنع البري، هذا الزيت في pain، هذا سيادة البطرك بس بينحط على المطرح اللي فيه وجع، بينفرك على الجلدة، بيفوت على الدم لجوا، بيخدر بيخدر. رائع جدا جدا جدا. وهذا ال shower gel تبعه يفضل وقت بدك تستعمله تغسل بال shower gel. شو بيعمل؟ بيبرد. نفس الشيء من النعنع، بعد ما تبرد بتحضر الجلد، بتفتح المسام. شو بيعمل هذا؟ بينشط الدورة الدموية. بتستعمل زيت النعنع، هيدي فيها ريحة لبنان. أنا بنشبه حضرتك بدر حسون وين ما كان. البساطة. ايه كويس. هيدي anti stress، بتعمل calming و relaxation. هون في اللافندر والاصناف الثانية. هي الصابونة للشعر بتحسها ما بتنشف، ما بتشبه الصابون الغار اللي بالسوق. صابونة معمولة بطريقة كتير مميزة بمختبراتنا ومركز البحوث عنا. إذا بتستعملها ما تستعمل شامبو.